السلام عليكم ورحمة الله. معاكم مهندس اسلام رضا وحلقة جديدة من سلسلة البامبس. في حلقة النهاردة إن شاء الله هنتكلم على الروتري بيستون بامبس. الروتري بيستون بامبس بتتقسم لنوعين أساسيين: الأكسيال بيستون بامب اللي ممكن تبقى سواش بليت أو ووبل بليت أو بنت أكسس، وإلى الراديال بيستون بامب. نبدأ كده مع الأكسيال بيستون بامب، وأول نوع ليها السواش بليت إنلاين بامب. السواش بليت إنلاين بامب زي ما احنا شايفين قدامنا كده بتكون عبارة عن سلندر بلوك عمالة بتلف، والسلندر بلوك ديت بيبقى جواها هولز أو فتحات بيتحرك فيها مكابس. المكابس ديت بيبقى في آخرها شوز أو جزم زي بتاعة الباتيناج بتتزحلق بيها على سواش بليت مايلة وثابتة اللي قدامنا. نتيجة دوران المكابس على السواش بليت المايلة فبيبان لنا كأنها بتتحرك حركتين: حركة دورانية وحركة ريسيبروكيتنج بتتقدم وتتأخر جوه السلندر بلوك. بنستفيد من الظاهرة ديت عن طريق ان احنا بنركب قدام السلندر بلوك فالف بليت. الفالف بليت دي بتكون ثابتة ما بتلفش، وبيكون جواها فتحتين عاملين زي الكلية زي ما احنا شايفين في المنظر ده. الفتحتين دولت واحدة منهم بتقابل المكبس في المشوار اللي هو بيرجع فيه لورا، ودي بتتوصل بماسورة السحب بحيث المكبس وهو بيرجع يسحب كمية من الزيت يدخلها جوه المكابس جوه السلندر. في المقابل الفتحة التانية بتقابل المكبس في المشوار اللي هو بيتقدم فيه، بحيث ان المكبس يروح جاي يطارد كمية الزيت اللي سحبها ديت في ماسورة الديسشارج. دي نظرية عمل السواش بليت انلاين بامب، وادي منظرها في الحقيقة بيبقى عامل بالشكل ده. ادي السواش بليت اهيت، وادي المكابس والنحاس اللي في الاخر ده دي الشوز اللي بتتزحلق بيها على السواش بليت، واللي من قدام دوت بتبقى الفالف بليت اللي فيها فتحات قدام السلندر بلوك وما بتلفش مع المجموعه. وده بريشر كومبنسيتور زي اللي كان موجود في الفين بامب، بحيث ان لو الضغط عالي على السواش بليت بامب يتحكم في الفلو بتاعها زي ما هنشوف ان شاء الله، ويقلله لغايه ما يوصل لزيرو. واضح من تصميم السواش بليت بامب ان الفلو بتاعها او الديسبيسمنت بتاعتها بتعتمد على المشوار بتاع المكبس اللي بدوره بيعتمد على الانجل بتاعت السواش بليت. لو الانجل بتاعت السواش بليت ديت كانت زيرو، كانت رأسية كده، ساعتها المكبس هيبقى بيلف على الفاضي ما بيتقدمش ولا بيتأخر، والفلو طالع من الترومبه زيرو. اما لو السواش بليت الانجل بتاعتها زادت لغايه ما وصلت لماكسيمم، ساعتها الديسبيسمنت بتاعت المكبس الستروك بتاعه هيزيد، وهيزيد معاه الفلو اللي بتضخه السواش بليت بامب. الفيلم اللي قدامنا بيوضح الكونستراكشن اوبريشن بتاع السواش بليت انلاين بامب. تعالوا نتفرج عليه. Parker Hannifin is the world's leading diversified manufacturer of motion and control technologies and systems, providing precision-engineered solutions for a wide variety of commercial, mobile, industrial, and aerospace markets. We now introduce our new P2 and P3 series of variable displacement piston pumps designed to meet our customers' expressed need for a quiet, reliable piston pump that is easy to install and is service-friendly. Through the use of computer modeling and 3D design software, the pump is optimized for low noise and high self-priming speeds.
High-capacity shaft bearings sized for a minimum beta 10 life of 5,000 hours at maximum rated conditions equates to more than a 20,000-hour life in a typical mobile application. The pump's unique port layout design results in a very compact package, which is easy to install in most applications. All the pumps have our unique ripple reduction chamber technology integral in the rear cover. This feature lowers pump pressure ripple by up to 50%. The double-acting servo piston design minimizes the loading on the lubricated saddle bearings, thus increasing the pump's life and reliability. Rated to 320 bar in continuous pressure, this family of pumps is available in 4 displacements. نروح بقى للنوع الثاني من الاكسل بيستون بامبس اللي هو الووبل بليت انلاين بامب. في الووبل بليت انلاين بامب بتكون السلندر بلوك والبيستونز اللي جواها ثابتين ما بيلفوش، واللي بيلف المره دي هو السواش بليت، او اسف بقى المره دي اسمها الووبل بليت. الووبل بليت دي لما هتلف بميلها بالميل بتاعها هيبان لين هتؤدي الى ان المكابس تتقدم وتتاخر، تتحرك حركه ريسبروكيتنج تردديه زي ما هو موجود قدامنا كده. المره دي الفلو بيخش من الاوضه اللي في ظهر المكابس وبيطلع من المسار اللي قدامها. المكابس وهي بترجع لورا هتسحب فلو من ظهرها، وهي بتتقدم فلو لقدام هتضخ الفلو ده لماسوره الطرد اللي قدامها. نتيجه ان المكابس ثابته في مكانها، فعلشان نضمن ان الفلو دايما يمشي من ماسوره السحب لماسوره الطرد، يمشي في الاتجاه الصحيح، بنضطر نركب 2 شيك فالفز، واحد على مسار السكشن والتاني على مسار الديسشارج. الفيلم ده بيوضح الكونستراكشن اوبريشن للووبل بليت انلاين بامب. Check ball pumps provide unique operating advantages with check valves in each piston pumping chamber. The check ball design allows unlimited pump orientation for system flexibility. With bidirectional rotation, pump rotation does not need to be specified, an advantage for reversible drivetrains. This compact design provides high power. The durable wobble plate and stationary barrel handle higher loads than other pumps. Individual piston check valves provide high volumetric efficiency, especially with low viscosity fluids. Only the pumped fluid is required for internal lubrication, eliminating the need for an oil lubrication circuit. During the suction stroke, fluid moves into the pumping chamber through a large flow path. During compression, the inlet check valve closes and pressure in the chamber rises. When load pressure is reached, the outlet check valve opens. The check balls reseat during each cycle for even wear. The large flow path allows contamination to be flushed through the pump. Our split flow technology pumps simplify multiple function circuits. This design provides greater output flow accuracy than flow dividers. Dynex pumps have benefited applications worldwide for over 50 years.
customers rely on Dynex's proven performance and trusted service. تعالى بقى كده نتفرج على الفيلم دوت. الفيلم ده بيعمل لنا مقارنه ما بين السواش بليت والووبل بليت عشان يورينا الفرق في التشغيل ما بين الاثنين. اتفضلوا اتفرجوا عليه. نروح بقى لثالث نوع من الاكسل بيستون بامبس اللي هو البنت اكسس بامب. البنت اكسس بامب شبيهه جدا بالسواش بليت بامب، مع اختلاف ان بدل ما البيستونز بالشوز بتاعتها بتتزحلق على السواش بليت، لا المره دي السواش بليت بتلف مع البيستونز حوالين محورها المايل، ومن هنا جت التسميه بنت اكسس بامب. بالطريقه ديت قدرنا نتخلص من الاحتكاك ما بين الشوز ما بين السواش بليت، وبالتالي رفعنا كفاءة الطرمبة وقللنا استهلاكها للباور. في المقابل هتلاقي ان الطرمبة في التصميم الجديد بقت اكثر تعقيدا، اتقل في الوزن، اكبر في الحجم، اغلى في الثمن، ودي صفات مش مطلوبة. وادي التصميم الحقيقي بتاع الطرمبة بيبقى عامل بالشكل ده. ادي الشافت اللي بيلفف السواش بليت، وادي المجموعة السلندر بلوك بيبقوا متوصلين مع بعض. التزامن ما بينهم بيتضمن من خلال يونيفرسال جوينت متركبة هنا، او من خلال بيفل جيرز واصلة الاثنين. الفيلم دوت بيورينا الكونستراكشن بتاع البنت اكسس بامب. نتفرج عليه سوا. الفيلم الاخير بيورينا طريقة البيفل جيرز في الكابلنج ما بين السواش بليت وما بين السلندر بلوك. اخر نوع من الروتري بيستون بامبس اللي هو الراديال بيستون بامب، ودي تصميمها شبيه بالفين بامب. دي برضو روتور، والروتور ده بيلف جوه كام رينج وما بينهم اكسنترستي. الاختلاف بقى المره دي ان الروتور بدل ما يكون فيه سلوتس وبيتحرك فيها سلايدنج فينز، المره دي بيكون فيها هولز ويتزحلق فيها بيستونز. لما يبدا الروتور يلف هيولد سنتريفيجال فورس على البيستونز دي تطردها لبره، بحيث انها تلف ملاصقه دايما للكام رينج. بالطريقه ديت البيستونز لو احنا مدققين كده هنحس كانها
بتتقدم وتتاخر، بتعمل حركه ريسيبروكيتنج بالنسبه للروتور. بنستفيد من الحركه الريسيبروكيتنج ديت عن طريق ان احنا بنركب فتحتين متوصلين بماسوره السكشن قدام مشوار رجوع المكابس، بحيث ان هي تشفط كميه زيت من الفتحات دي، وبنركب فتحات تانية قدام مشوار الاكستنشن او مشوار التقدم بتاع المكابس، بحيث ان هي تطرد كميه الزيت ديت في الفتحتين اللي بيوصلوا على ماسوره الديسشارج، وبكده تتم عمليه البامبنج في الراديال بيستون بامب. اللي في النص ده بيكون عمود ثابت ما بيلفش مع المجموعه، وبتتركب فيه فتحات الدخول والخروج، وبنسميه البنتل. تعالوا نشوف كده الاجزاء المختلفه للراديال بيستون بامب في الحقيقه. ادي اهوت الروتور، وادي المكابس بتاعته، وفي اخرها شوز بحيث ان هم يتزحلقوا على الكام رينج، وادي هيت الروتور جواه البيستونز بتاعته، وفي فراغ عشان يدخل جواه البنتل. وادي البنتل اهوت بيكون جواه فتحات سفليه وفتحات علويه ومتوصلين بمسارات داخل البنتل. الفتحات السفليه دي هي اللي بتتوصل بماسوره السكشن، وبتعدي الفلو من خلال مسارات جوه البنتل الى الفتحات العلويه اللي هتقابل المكاس. ودي هم لما يركبوا جوه بعض بيبقوا عاملين بالشكل ده. وادي المجموعه على بعضيها، وادينا اهوت قفلنا الطرق. وده تصميم مختلف للراديال بيستون بامب. هنا بقى بيكون المكابس ثابته في مكانها، وبيبقى جواها كاما او روتور في اكسنتريستي، بحيث ان هو لما يلف بالاكسنتريستي بتاعته يحرك المكابس حركه تردديه. بالطريقه ديت المكابس دي لو اتوصلت بماسوره سكشن وماسوره ديسشارج هتبدا تسحب الفلو وتطرده سحب طرد سحب طرد. وهنا بقى بنحتاج لتو تشيك فالفز عشان يضمنوا ان الفلو دايما يمشي في الاتجاه الصحيح. الروتري بيستون بامبس بتمتاز بمجموعه من الكاركترستكس متفوقه على سائر طلمبات البوزيتيف. فبالنسبه للفلوريت فهي بتتراوح في رينج الفلوريت من القليل قوي للكبير قوي. اما بالنسبه للبريشرز فهي الوحيده اللي تقدر توصل لضغوط عاليه جدا، ممكن توصل ل 350 و700 وحتى 1000 بار. اما بالنسبه للافشنسي فهي الاعلى. وبالنسبه للديورابيلتي والعمر وقدره التحمل فهي الامتن. وبالنسبه للبالسيشنز فليها بالسيشنز محدوده، والنويز برضو نويز الى حد ما محدوده. اما بقى عيبها الاساسي فهو مع الوزن والحجم، فهي الاكبر في الحجم والاتقل في الوزن والاكثر تعقيدا والاغلى في السعر. بسبب الكاركترستكس ديت بوجه عام الروتري بيستون بامبس بتكون هي اختياري الاساسي كطلمبة ضخ الزيت في المعدات الثقيله والدوائر الهيدروليكيه الضخمه. دي كانت حلقتنا عن الروتري بيستون بامبس، نتمنى تكونوا استفدتوا منها، ونشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.